البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله انا راني في المطار. الصباح ان شاء الله عندي الطيارة باش غنمشي لاسبانيا، وبغيت نتقاسم هادشي معكم باش ديروا معايا ان شاء الله يوصلني ربي على خير وبخير. يعني ملي كتكوني مسافرة وعارفه راسك غتساراي وتحيدي الطاقة السلبية وتجيبي الايجابية، ما نتصورش اش غادي نقول لكم. فرحانة غنمشي نفوج شوية البنات. هذه الماليطه او الباليزه اللي كنت غنتقاسمها معكم ما كانش عندي الوقت البنات كي غندير، راكم عارفين ملي كنبغيو نمشيو نسافروا هز هادي خذ هادي ديري هادي حيدي هادي، راكم عارفين كيفاش. هذاك الشيء علاش صافي كنت عيانه، جمعتها غير ب 66 كشيفه. المهم البنات هادشي اللي بغيت نتقاسم معكم، نتوما كتشوفوا معايا كيف ما هذا. الصراحة بنادم ملي كيكون غادي مسافر والله العظيم ملي كتكون الاجواء غزاله ما نعاودش لكم يا البنات. وبنادم هادشي ما يحس به غير بنادم اللي في الغربة، يا غير بنادم اللي في الغربة هو اللي كيحس ملي كيكون غادي يسافر شي بلاصة. العقبة ان شاء الله الصيف راه بقى ليه والو واحد شهرين ونص هكاك ان شاء الله نرد المغرب. البنات والله العظيم ما كرهتكمش تكونوا معايا، وان شاء الله غادي ندير معكم فلوقات جداد، غنتقاسم معكم كي غادي ان شاء الله كي غادي نمشي وكي غادي تشوفوني ملي غادي نكون طالعه ان شاء الله للطياره وهادي. وغنتقاسم معكم فلوقات في اسبانيا باش تعرفوا بزاف د الحوايج، وغندخل معكم البلايص اخرين، وغنمشي معكم الاسواق، وغنمشي معكم بزاف د الحوايج باش تعرفوا على اسبانيا. البلاصة اللي غنمشي ليها انايا ان شاء الله نمشي لغانديا الا سهل الله يا ربي. المهم كيف ما كنقول لكم البنات والله العظيم الى اجواء غزاله. ايوا اليوم ما غنقول لكمش البنات، هذا النهار متعب ومرهق جدا. انا ما عندي الطيارة حتى 6 الصباح، دابا يلاه 2:15 ديال الليل. ندفعوا ال bagage ان شاء الله مع 4 ديال الصباح، و غادي غتقلع الطيارة مع 6. راني تالفه البنات، راه فيا النعاس. الطيارة غتقلع مع ان شاء الله مع 6 ديال الصباح، 9 ل10 كاع نكونوا في اسبانيا ان شاء الله. وغنوريكم الاجواء وغنوريكم الغديوه وغنوريكم كلشي ان شاء الله. غتقاسموا معايا، راكم بحال خواتاتي وحباباتي وصحاباتي. مهم البنات دعيو معايا يا الكبيدات ديالي، والله العظيم الا فرحانين بالله. شكون تجي عندي نقطع لها البي على حسابي يا البنات. المهم البنات كيف ما كتشوفوها نتوما حنا فين جالسين، وريهم اميره حنا فين جالسين. هنايا دور انتما كيف ما كتشوفوا جالسين في هذه القهيوه. وراكي جالسين في هذه القهيوه، جالسين في هذه القهيوه هذه. حنا جالسين، شربت قهيوه، شربت ريد بول غير باش نتوقظ لان فيا النعاس، راني ميته مع بنتي ما كتخلينيش نعس البنات. هذاك الشيء علاش كنحاول نتوقظ. تشوفوا عينيا منفوخين مهلوكه، ما غنوصل حتى تكون ال batterie faible. هنا واحد الحاجة خايبة كتزيد عندي شوية اميره. هنا واحد الحاجة اللي خايبة البنات، ان المطار كيديروه على برا، كيديروه يعني غير في الخلا وما خلا، يعني ما حداك ni hôtel فين تمشي ترتاحي، ما حداك. المهم البنات كيف ما قلت لكم ما كاينش اوتيل فين غترتاحي، ما دايرينش اوتيل فين غترتاحي. بالنسبة للوليدات، انا بنتي دابا فيها الناس ما قدرتش تنعس، عيانه عيات. الاخرى راها جالسة هنايا في الكروسه، وبنتي الكبيرة ما قدرتش تنعس، عيانه ما قداش، ما كاين ni hôtel ni والو. هذه هي الحاجة الخايبة اللي دايرينها هنا. وكانوا هي داروا غير شي اوتيل بنادم بعدا يمشي يتكسل يرتاح باش الصباح يكون مستعد. المهم غنصبحوا غادي نسخسخين وصافي. الله يوصل هذا النهار على خير. وهذا ما كان البنات. المهم نتمنى البنات انكم تشجعوني وديروا لي les abonnés، ما تبخلوش عليا البنات، حنا مغاربة ومسلمين شيعه ومشي. المهم البنات بارطاجيو مع الحباب ومع الصحاب، ونتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وبزاف. انتم كيف ما كتشوفوا معايا غادي نوريكم هنايا سميتو هنايا ماكدو، تصوروش عباد الله. هنايا ماكدو، هنا فين كيدفعوا ال bagage. A ver هنا فين كيدفعوا ال bagage هنا ان شاء الله الصباح. سيري الدور سيري الدور باش يشوفوا البنات. هنا فين كيدفعوا البنات ال bagage كيف ما كتشوفوا ان شاء الله الصباح غنمشيو ليها باش غادي ندفعوا ال bagage وداك الشيء. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا اجواء غزاله هنا في المطار، والله العظيم ملي كنجي للمطار كيفرح ليا القلب ديالي كيفرح. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا البنات، حنا جينا هنا باش نشدوا الصف، غادي يتحل مع 4، يلاه هادي 4 قل شي حاجة باش ندفعوا ان شاء الله ال bagage يا البنات. باقي ما حلوش الناس هنا راه شادين الصف كما كتشوفوا، كل واحد عنده النمرة ديالو، نمره 6 7 4 3 2 10 11، وهي غاده كل واحد فين غادي. بس انا عندي النمرة 6 غتمشي لفالنسيا. الله يوصلنا على خير البنات، والله العظيم البنات الا راني مهلوكه، قتلني النعاس قتلني. شفتوا واحد البنيته هنا، هذه راه بنتي، هذه راه بنت بنتي. شتي راه دايرة ليها حتى هي الزاز، يا ناري ليك صحابكم. المهم البنات نتوما غادي تتبعوا معايا الخطوات ان شاء الله باش نمشيو هادو les billets. المهم البنات هانتوما معايا، احنا غنلعبوا الضياف. جد بابا درتها، ربحاتني بنتي. سيري جيبي الكره. واخا هيا عاوتاني نديرو هنايا، يمكن انا ما عارفاش، انا ما كنشوفش الكره. كتخرج بنيتي. المهم البنات ها حنا دفعنا ال bagage وها حنا جالسين كنساينو الطيارة، ما غتقلع حتى 6:45 ان شاء الله. ايوا يا البنات وديك الساعات. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا راني بلا نعاس، راني KO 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 KO. المهم البنات غادي نقول لكم والله العظيم الا هنا هادو، والله العظيم خصهم يسلموا قسما بالله، كيتعاونوا معاك ويوريوك ويجبدوا معاك الخاطر. تمشي تسولي مغربي كيبقى يخنزر فيك ويعواج عليك، تقولي انت ما عادش غيدير لك هادشي. كنقول لك في المغرب هنا والله العظيم زعما الصراحة خصهم غير يسلموا. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا راني بلا نعاس، راني KO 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 KO. المهم البنات غادي نقول لكم والله العظيم الا هنا هادو، والله العظيم خصهم غير يسلموا قسما بالله، كيتعاونوا معاك ويوريوك ويجبدوا معاك الخاطر. تمشي تسولي مغربي كيبقى يخنزر فيك ويعواج عليك، تقولي انت ما عادش غيدير لك هادشي. كنقول لك في المغرب هنا والله العظيم زعما الصراحة خصهم غير يسلموا، هما حسن من المسلمين الصراحة. هي هادي يوريوك ويشدوا معاك الخاطر ويوريوك الحاجة ويصايبوا لك ويقادوا لك، والله العظيم البنات. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا رحنا في اجواء جميلة جدا، رحنا فرحانين. هادشي ما كان البنات. الو حنا غنطلعوا دابا ان شاء الله، الطيارة ديالنا هي هذيك اللي فيها. هانتوما البنات الطيارة ديالنا هي هذه، حنا واقفين هنا شادين الصف كنساينو واحد البرد من عام. شوفوا هما البنات طلع لينا النهار. المهم دابا غيقادوا الامور وغيقادوا ال bagage غيطلعوا الطيارة وان شاء الله غادي نطيروا. الله يوصلنا على خير البنات. راني عرفتي ولا البنات راني مفضيه KO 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 البنات، عييت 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 كيتغمضوا بوحدهم. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا معانا. هانتوما ها هما الطيارات. وانتم كيف ما كتشوفوا حنا طلعنا للطياره البنات. ها حنا وصلنا البنات، الحمد لله على سلامتنا، وصلنا لفالنسيا على خير وبخير. انتم كيف ما كتشوفوا هذه هي الطيارة اللي جابتنا. حنا وصلنا كنسينو ال bagage باش يجي، باقي ما جاش ال bagage، يلا كيعمرو. اوري البنات راني كاوعيت، عينيا كيتغمضوا بوحدهم. الحمد لله غير منين وصلنا على خير، هذاك هو كلشي. المهم ها نتوما معايا في الرحلة ديالي باش تشوفوا كي دوزت الرحلة وكي غادي ندوزها من بعد. ها نتوما معايا. الماليطه ديالي جاية وبتكاتك لاله وبتكاتك سيدي واخويا حمادي. ها انتم البنات، ها ماليطتي وهي ناري. يلا البنات. ها هي جات اميره، ها اسماء وصلات على السلامة، تبعات الكار وتشوس. انيا hola hola bebé cómo estás. ها اسماء ها هي وصلات، وهذيك ما بغيتيهاش سمحتي فيها. ها اسماء واميره. oui ايا oui. الله سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، اللهم عز العالي. ها انتم البنات، غدا اللي وجدت لي مرات لوسي هذه هاد الشليضه هذه، اللي بغاتها تكومونطي ليا ونعطيوك المقادير ولا نعاودوها من جديد. هذا اللحم بالبرقوق واللوز، هذا زعلوك، ياك زعلوك، هذا الزيتون والباربه، وهذا اختي الدجاج محمر بالقنصه والكبده واللوز والحامض، وهذا المشماش. اي والله يخلف عليك يا مجدولين اختي، حفظك ليا. ايوا اختي دابا اش غنقول لكم العيالات، انا راه فيا الجوع. يا ناري. يا ناري يا البنات، انا غنمشي نتغدى ما نعقلش عليكم. يلا bye bye عليكم. ها نتوما، ها هو كاسكروط، حريشات، حليوات، مخمرات عامرين، شيبس، بغيريرات بزبيده وعسيله، وطبعا الاتاي هذا بالنعناع. شوفوا البنات هز ال chargeur، هذا بالنعناع وهذا بفليو. الله يعطيها الصحة ويخلف عليها. ها انتم البنات، ها اتاي على زينات واحد الريحة غزاله، فيهم واحد الرائحة رائعة جدا. وهذا البنات هذا ديال فليو كيف ما كتشوفوا معايا. ها انتم، ها مرحبا البنات. واللي محمد سمح ليا. ها انتم كيف ما كتشوفوا البنات غنديروا كاسكروط. حنا الصراحة باقي شبعانين من الغدا، نديروا كاسكروط. ايوا انتم كيف ما كتشوفوا البنات، والله العظيم الا في اسبانيا اجواء غزاله والشميشه، ماشي بحال المانيا البرد والشتا والثلج، هادشي ما عطى الله البنات. وها انتم البنات كيف ما قلت لكم درنا كاسكروط، قال لكم تغدى وتمشى، تعشى وتمدى. ايوا هي هذه، ولا الا قلتها بالمقلوب سمحوا لي، كي كيقولوا لا مجدولين تغدى وتمشى وتعشى وتمدى. ها هي صلحات لكم مرات لوسي. ايوا هي هذه ديالي على الركزه، انا اللي درنا كاسكروط الله يخلف. ايوا لالا يا البنات راني مجبده. المهم البنات ها هو ال vlog ديالي كي داز من المانيا حتى اسبانيا. هنا شاركته معكم، وكنتمنى انكم تدعموني وتشجعوني ب les abonnés وتفعيل الجرس و les commentaires و les likes les likes les likes الى عجبكم الفيديو. وإلا حبات خاطركم شي حاجة ما حدني انا في اسبانيا او باغيين تعرفوا شي حاجة مرحبا، او الا بغيتو نفتحوا معكم شي مواضيع مرحبا والف مرحبا البنات. المهم كيف كنقول لكم دعموني وبارطاجيو مع الحباب والصحاب، ونخليكم البنات مح عليكم حتى الغدا ان شاء الله. الى بغى الله. يلا bye bye عليكم، راني مبوقه البنات، غنمشي.